عباس ابو شوارب. سعر الشيش 5000 دينار. خلي ياكل الفقير. سماق وين السماق؟ سماق بالميز. على الميز. يختلف. مال سليمانيه السماق؟ ايه. مال عباس ابو شوارب؟ لا هذا. وين؟ اي هذا ابوهم. هسه على النار على النار. حجي مين؟ بغداد. ورده. يلا عيوني باع الشيش يخليه صبح. انا مو شنو يكفي على المنقل هذا ما كبير. كباب لحم غنم. السماق وين خال السماق؟ سماق جيب سماق خلي قدام المواطنين. عافية سمك سمك. خلي وين خلي عافية. هذا السماق مال سليمانيه شيش الاخ. لا تخاف عمي خلي بس اللي يموت يخسر. مطعم عباس ابو شوارب. باوع وفلفل شوي. اشوي عمي اشوي. يلا اسحب لنا الشيشين اسحبن. استوان؟ لا والله بعد. عافية انت ما تطلع الا مستوي. اي ما مستوي مو؟ لا البطن يصير سال. اللبن وين اللبن؟ هسه جيب لي. عافية. عيوني هاي التكه وهاي صدر الدجاج والمعلاق والقلب والحلاوله والشلاوي. المطعم كاكا عباس ابو شوارب.